مناطق العالم، كل مناطق العالم ده جزء مرتبط برساله الرسل، اللي هو ايه؟ وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي الا اذا تمنى. هي فكره ان في حاجه مقترنه بالانبياء، ان الشيطان دائما ايه؟ كل نبي يجي يعني ايه؟ يعمل تشويش وتشويح عليه وبتاع. واثنين اسمه ايه ده؟ اعداء من شياطين الانس والجن. ده ثابت. ففكره ان يكون واحد علماني ولا ملحد ولا منافق ده موجود في العالم كله. مشكلتها بتحصل ايه؟ لما نبعد عن مناطق المركز اللي فيها العربي، اللغه العربيه والشريعه وبتاع، العجمي ده راجل. احنا دلوقتي حاليا لما احنا مثلا عندنا في القاعه كلنا عوام، يعني ده معرفتنا بالعلوم الشرعيه بسيطه. لو في مساله استشكلت علينا، فعندنا هنا في مصر لو عايزين نسال مساله في النحو او في الصرف عالم مدقق في النحو نلاقي، حد في التفسير نلاقي، حد في التجويد نلاقي، حد في القراءات نلاقي، حد في الفقه على المذاهب الاربعه نلاقي، حد غير المذاهب الاربعه هنلاقي، اي علم شرعي هنلاقي حد ويشار ليه بالبنان وكويس وناسق في دين. هناك كل الناس ما تعرفش عربي، فالقرآن ده بالنسبة لهم حاجة كده بركة طلسة، لدرجة ان بعض المفكرين المصريين بيقول كان راح الفلبين او حاجة بلد من البلاد شرق اسيا يعني، بيقول لقيت المسجد عاملين دولاب وكاتبين عليه كتب مقدسة، فقال جديدة دي يعني الكتاب المقدس تمشي وان كانت غريبة على الاذن، يعني احنا دايما نقول القرآن العظيم، القرآن الكريم حاجة كده. فتح لقى المصحف وقصص كليلة ودمنة والف ليلة وليلة ايه ده يا اخوانا؟ نص عربي برضه. واحد مفكر برضه راح في الصين حضر خطبه، قال الراجل طلع قال ايتين وقال اشعار غزليه وغنى اغنيه وبتاع، كل ده والناس قاعده بكى ويا لا. ليه؟ هو اي حاجه عربي بالنسبه له حاجه من ريحه الحبايب. والله بعض الدعاء ايام الجهاد الافغاني لما بدا في السبعينات بيقول المسلمين اللي كانوا تحت الاتحاد السوفيتي لما بعثوا كجنود داخل افغانستان، فده محرم، كانت جريمه حمل المصحف سجن 4 سنوات مش عارف ايه بتاع، فما يعرفش حاجه، يعرف ان هو مسلم، ابوه قال له ان احنا مسلمين وبيشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله، وما يعرفش ولا حاجه تاني، ما يعرفش حتى القرآن شكله ايه، ولا النبي قال ايه، ولا ايه المنهي، ولا الصلاه ولا الصوم، ما يعرفش ولا حاجه عن الاسلام، يعرف ان لا اله الا الله، يعرف ان في نبي اسمه محمد بس، ما يعرفش اي حاجه لا من المحرمات ولا من الاوامر، وما يعرفش المصحف. لما دخلوا طبعا دول مسلمين الافغان، فقول له احنا خد السلاح يبادل، يقول له خد السلاح، خد القطعه دي واديني مصحف، فيقول له حاضر هات القطعه واديك مصحف. فاول ما يكونوا لسه هيجيبوا له مصحف يقول له هو كم مجلد؟ ما عندهاش اي تفاصيل. المسلمين في بلغاريا وبعض الدول اوروبا الشرقيه لما برضو الاتحاد السوفيت مشوا فكانوا المسلمين لما بداوا المسلمين اتراك وغيرهم يقابلوهم يقولوا انتوا لسه ناس من المسلمين، يقولوا احنا كنا بنحتفظ باسلامنا مع بعض، وابونا وامهاتنا كانوا يقولوا ان احنا مسلمين واحنا بنشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله. طيب تعرف اي حاجه؟ يقول له احنا بنصلي. يقول له طب والله بتصلوا ازاي؟ وكنتوا يقول له احنا في مش الاسلام في صلاتين في الشهر احنا كنا بنصليهم. معلومه ما بيعرفش ولا حاجه عن الاسلام. انا دي ادركتها، شفت ناس هنا لما جوا يدرسوا في الازهر اول ما وصلوا بعد فتره، دي واقعتين حصل، او ولد وبنت جايين مع بعض، فالناس تصوروا ان هم متزوجين، فبعد فتره في الكلام وبتاع فبيقول له انتوا متزوجين من امتى؟ خلفتوا ما خلفتوش؟ هتخلفوا وبتاع؟ قالوا لا احنا مش متجوزين اصلا. والمصحف انتوا امال عايشين مع بعض ليه؟ قال طب ايه المشكله؟ يعني ايه المشكله؟ بعد ما كلموهم اكتشفوا انهم ما يعرفش ان في حاجه اسمها الزنا، ما يعرفش ان في حكم محرم في الاسلام اسمه الزنا اصلا. دي حادثه مشهوره، بس ده مش واحد عادي. مفتي موسكو مره احتفل باحتفال كبير ببناء مسجد كبير في موسكو وبتاع ايام الاتحاد السوفيتي، كان من مظاهر الاحتفال كسروا ازازه شامبانيا على عتبه المسجد. ده مفتي المسلمين هناك خلاص. وحاجات زي كده. لو حد عايز يقرا حاجه بس فيها اللي جانب مش الجهل، جانب الضلال مع مسيره السلطه داخل دول الاتحاد السوفيتي. لا الروايه المشهوره بتاعت قمر على سمرقند بتاعت المنسي قنديل، خلاص. قمر على سمرقند، بلد اسمها سمرقند في اظنها في اوزبكستان. لا احنا هنسال على نفسنا اول، انت فاكره ان احنا عارفين قوي يعني؟ لا احنا موضوع ضايع برضه، بس طبعا هنتسال على درجتين. واحد ان احنا لازم نتعلم، 2 ثم نعلم، خلاص. ومش لازم على فكره نتعلم اشياء كثيره، يعني لو واحد متقن للعربيه ممكن يعلمهم عربي، يتعلم عربي، واحد يتعلم احكام تجويد ويعلمه احكام تجويد. احنا يا اخوانا اللي احنا بنتصوره هنا عامي، او هو عارف من نفسه ان هو عامي وجاهل تماما وبتاع، لو راح في اي حته يفتكر. مره حد من القراء المشهورين جدا في مصر، مشهوره من فتره طويله، يمكن حاليا بدات تندر شويه، قراء المجيدين بس من غير غناء، يعني بيقرا قران عدل،
الشيخ الحصري، الشيخ المنشاوي، الشيخ يعني قراءة مظبوطة، مش أي حاجة تانية. وإلا من علامات القيامة قراءة القرآن على ألحان أهل الفسق، وفيها أحاديث كثيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، اللي هي فكرة التغني بالقرآن، التغني المذموم، مش التغني اللي هو تحسين الصوت، لا التطريب الخارج عن القوانين الصوتية بتاعة التجويد والقراءات. خلاص. واحد يقول لك طب المشايخ الكبار كانوا بيقرأوا قراءة لو صاحب الأذن الموسيقية. أنا قابلت كده، أنا أصدقاء ليا كانوا مشتغلين بتدريس الموسيقى، فقال لي أنا قرأت لما كنت بسمع مثلا الشيخ الحصري أو المنشاوي اقدر اقول لك النغمه دي ايه في الموسيقى، ولولا ان هو قران ومحرم كنت عزفتها لك. فقلت له لا حبيبي، ده بيقرا على واحد كده اول حاجه بدون يعني، هو ده المقام اللي ماشي عليه على طول وما بينوعش ولا يقصد لده. بس انا اخونا ده اللي بقول لك عليه ده بتاع جيتار، فانا ما اعرفش، انا يعني ما عنديش اي فكره عن الموسيقى، اللي اعرفه موسيقى العروض بس. المشكله في اندونيسيا واسلام العجم في الغالب ان هو يشيع جدا جدا فيهم تحريفات في القران وفي السنه وابتكارات اشياء جديده في الديانه لم يقل بها شيء من المسلمين، اللي هي علمنه الاسلام. علمنة الاسلام. حاليا في هجمه مرتده بقى ان الاندونيس مش كمان بقى بيبتكروا اشياء لنفسهم، هم اللغه الانجليزيه فاشيه فيهم، في الاصحاب المتعلمين فيهم واللي بيدرسوا دراسات اسلاميه وبتاع اللي هي مش اسلاميه ولا حاجه خلاص، فبيالفوا كتب كثيره جدا بتصف الاسلام وبتشرحه وبيقولوا ان دي اجتهادات حديثه ويجب تعرض الاسلام هكذا على العالم باللغه الانجليزيه. فهم اكثر الناس مخاطبه، هم ومسلمين شبه القاره الهنديه بيخاطبوا كثير جدا بهذه الطريقه، فبيقدموا صور شائعه جدا عن الاسلام لم يقل بها احد من المسلمين قط. لا القراءه الصحيحه ببساطه شديده جدا هتروحي حد يدرسك تجويد؟ لا انت الاول هتتعلمي تقراي ازاي، فانت لا تسمع، يبقى خلاص يبقى حد من المشايخ اللي يعني المشهورين بالايجاز زي مثلا الشيخ الحصري، الشيخ المنشاوي، الشيخ البنا، الشيخ يعني دول مشهورين بان هم شيوخ قراءه وكذا. المصاحف المرتله، ليه احنا بنقول مصاحف المرتله؟ لاني كده انت ضامنه ان مفيش اي عنصر خارجي، اي عنصر خارجي. خلاص كده ده الضابط العام، عشان انا راجل بسمع عايز اسمع حاجه مظبوطه. بس غير كده يبقى في ناس كتير اصواتها صح، اصواتها جميله، صوته جميل، والقراءه اللي فيها تلحين وتطريب خارج عن المسموح به شرعا، وكمان التجويد بيبقى في مشايخ قراءتها ممتازه وخاشعه جدا، واحكام التجويد عنده ضرب. اشهرهم كان الشيخ زمان، وهو شيخ يعني احسبه والله حسيبه يعني راجل على خير وليه بلاء حسن في الاسلام وكذا، الشيخ العجمي احمد العجمي، ما اظنش مشهور حاليا دلوقتي في الجيل ده، صوته جميل جدا. الشيخ الحذيفي، شيخ الحرم المدني، لما جه هو شيخ صوته رائع، لكن قراءته في الجوده مش زي المشايخ المصريين. ليه مصحف مسجل مع برضه لحد فيكم كبير شويه في السن يدركه، مصحف على الساعه زي قراءه مثلا الشيخ الحصري مثلا كذا بصوته، وصوته جميل جدا. ايه السبب؟ ان كان بيقرا قدام لجنه اقرا، يعني اللجنه كان وهم بيسجلوا يقولوا له لا ارجع مد وقطي قلل لغايه ما طلع عشان كده احنا بنقول ده قران مش غناء. الناس حاليا بتخلط ما بين الاثنين، اللي هو انا عايز اسمع حد صوته حلو، لا مش صوته حلو، احنا عايزين قراءته صحيحه الاول. واحد يقول لك بس ده صوته حلو جدا، طب يقول قراءته التجويديه غلط، وكل اللي بيقراه ده تطريب وتغني على المقامات الممنوعه. ايه اللي انا استفدته كده؟ ما استفدتش حاجه. خلاص.